السلام عليكم، معكم حمزة من مزوغات. اليوم نطبقو problème رقم 9 تاع Project Euler. قالك Pythagorean triplet is a set of three natural numbers حيث أن A أصغر من B أصغر من C for which A أس 2 زائد B أس 2 يساوي C أس 2. هي تاع عكس يكون عندك ثلاث أعداد A B C، يكون A أس 2 زائد B أس 2 يساوي C أس 2. هذه تاع بيثاغورس. قالك there exists only one Pythagorean triplet for which A plus B plus C est égal 1000 1000. Donc find the product ABC. Product هي شغل تضرب A في B في C يعني. Donc كان triplet واحد لي المجموع تاعهم يكون 1000. Donc هادي كاين زعما deux solutions. غادي حنا تنجم ديرها بال كي يقولو pen and paper، ب stylo ورقة تنجم ديرها، هادي c'est possible، بصح حنا غادي نديروها programmation brute force. Donc نجيو هنا، ياك شغل حنا نسحقو brute force و غير زوج deux nombres ياك. Donc نصنعو variable سمو limite، limite هو 1000 ياك. و نشوفو هنا a أصغر من limite ياك، وكل خطرة في ال loop هذا a نزيدو له 1 voilà. ومن بعد العدد b، العدد b الثاني كذلك. غادي حنا نصنعو عدد c ياك، نديكلاروه. العدد c نجمو نحسبوه، خاطش العدد c هو 1000 ناقص a ناقص b ياك. كي يكون دركا نلقاو نشوفو إلى a أس 2 زائد b أس 2 يساوي c أس 2. نديرو if ياك، إلى كان ال fonction power هذا power ياك، إلى a أس 2 زائد a b أس 2 ياك يساوي a c c أس 2 ياك. كاين واحد المشكلة هنا، pow هذا يرجع double، وحنا خاصنا يرجع int، تما نديرو له int cast، يقلع لنا كسموه الزيرويات هادو كذلك هنا voilà، sinon يعطيك des résultats vraiment كسموه vraiment كحالة. Donc a كي نبروغرامو كيما هكا، تسمى a plus b plus c غادي يكون 1000، ولا الخاصية الثانية اللي كيكون زعما a أس 2 زائد b أس 2 يساوي c أس 2. تسمى إلا كان هذاك هو si c'était le cas نجمو نامبريمو ال solution. قالك ال solution هي اللي تضرب a في b في c، donc نديرو a في b في c ياك. هي القوسين هادو نديروهم زعما pour باش تنجم تقرا plus facilement ياك. كيما هكا، ومن بعد voilà return 0. منسحقوش parce que غادي يكون خفيف بزاف، منسحقوش ال chrono هذا voilà voilà كيما هكا. نشوف شنو يعطينا، هذاك هو ال solution. J'espère عجبتكم الفيديو، والى الحلقة القادمة ان شاء الله. السلام عليكم.